اليوم جبنا لكم احسن غسالة بالعالم. هذه الغسالة تعتبر احسن ومن احسن غسالات العالم بغسل الملابس، واللي احنا نسميها غسالات الفول اوتوماتيك. اليوم راح نتكلم لكم على غسالة ماركة هيتاشي، راح تكون موديل البي 17 نسخة البي انتاج ال 21. طبعا كلنا نعرف منتجات هيتاشي ياباني، لكن تجميعها راح يكون تايلندي. خليكم ويانا بهذا الفيديو، راح نتكلم لكم على مواصفات الغسالة وعلى السعر وليش اخذت احسن لقب احسن غسالة بالعالم. بالبداية راح نتكلم لكم على الشكل الخارجي للغسالة. الشكل الخارجي للغسالة راح يكون لافت للأنظار ويختلف عن بقية الغسالات، لأنهم مستخدمين معدن الستانلس ستيل بنسبة 100% بدون أي صبغ. أغلب الغسالات وحتى ال LG راح نلقى المعدن مالتها صح ستانلس ستيل، لكن مصبوغ يعني صبغ معين أو سيلفر أو أبيض، فراح تكون لمعتها قليله. لكن بغسالات هيتاشي راح تكون لمعه الستانلس ستيل بنسبه 100%، وراح تكون مصنوعه بالكامل حتى الظهر مالتها من الستانلس ستيل. شكل الغسالة الهيتاشي راح يكون غريب نوعا ما، راح يكون مقبض الباب من الستانلس ستيل قرب لهم مرتضى. هذا المقبض راح يكون من الستانلس ستيل من شركه هيتاشي، وايضا حتى فتحه الابواب راح تكون عباره عن جك. وايضا الشيء اللي لفت نظري او الغريب بهاي الغساله انه ازرار التحكم مثل ما ملاحظين. باغلب الغسالات نلقى ازرار التحكم يا اما بالامام يا اما فوق، يعني ما راح تكون من ضمن الباب، لكن بغساله الهيتاشي راح تكون ازرار التحكم، وايضا حتى شاشه الكنترول التحكم راح تكون بالباب، يعني مدمجه بالباب مثل ما ملاحظين. هذا الباب، هذه شاشه التحكم، وهنا تعطيك سهوله كلش بالحركه وسهوله باستخدام البرنامج، يعني ايدك توصلها بدون اي صعوبه انه تكون خارج الابواب. هذه الغساله تعتبر من افضل غسالات الفول اوتوماتيك بالعالم بسبب الانظمه الموجوده بها. النظام الاول مستخدمينه هو النانو كلير. هذا النظام هو نظام مانع تكون الروائح الكريهه بداخل الحوض، وايضا نظام تعقيم الملابس من البكتيريا بنسبه 100%، او نظام الاوتو كلين سوبر. ايضا هذا النظام ضافته شركه هيتاشي كنظام بديل عن نظام الشطف المستخدمينه باغلب الغسالات التجاريه الاخرى اللي ينظف لك الحوض. نظام الاوتو سوبر كلين راح ينطيك تدفق كلش قوي من المي يوصل الى 6 لترات بالدقيقه الواحده بالحوض، بحيث راح ينظف لك الحوض بنسبه 100% من الاوساخ، وما ينظف لك اياه او ما راح يكون الشطف عن طريق الماء البارد، لا راح يكون عن طريق الماء الحار، وهاي ميزه كلش حلوه. البرامج المستخدمه بهذه الغساله راح تكون تقريبا ما يعادل 20 برنامج غسل، وايضا راح تعطيك سرعه كلش كبيره بالغسل توصل للربع ساعه. يعني هذا الغساله تعطيك غسل وتجفيف 790 دوره بالدقيقه، دوره كلش كبيره. من نجي نقارنها ببقيه الغسالات، اقوى غساله حاليا بالاسواق من سامسونج او من هايسنس راح تكون بعدد دورات يصل الى 720، لكن غسالة هيتاشي وصلت عدد دورات الى 770 دوره بالدقيقه، وهذا الشيء يساعدنا حتى الملابس تنشف اكثر، وايضا الغسل يكون اقوى، وايضا التنظيف يكون اعمق بداخل الملابس. بالنسبه للغساله، هذه الغساله يحتاج لها حار بارد، تاسيس حار بارد. ايضا نظام التحكم بهذه الغساله او الموتور المستخدم هو موتور ارتكازي نحاسي يشتغل بتقنيه الاوتو بلاير، اللي راح تكون نظام تشغيلها ذكي. يعني الموتور باغلب الغسالات يفتر فقط بجهه واحده، بحيث يربطون على عتلات او يربطون على جير بوكس، تفتر الغساله يمين او يسار، لكن الموتور حركته واحده. بهذه الغساله نظام الاوتو بلاير راح يشغل الموتور يمين ويسار، يعني نفس الموتور راح يتحرك يمين او يسار، بالاضافه الى جكات موجوده سفليه حتى تثبت عمليه الدوران بهذه الغساله. هذه الميزه فرقتها او اعطتها فرق عن بقيه الغسالات الموجوده بالسوق. نظام التشغيل الخاص بالغساله، نظام تشغيل هذه الغساله هو موتور مثل ما قلنا لكم انفرتر اقتصادي، بمعنى انفرتر انه تسحب امبير واحد اذا فولتيه 220 راح تكون هذه الغساله انفرتر تسحب لك يعني امبير واحد بالنسبه للغساله. نظام السمارت تاتش او نظام اللمس الذكي اللي عن طريقه نقدر نتحكم بالغساله بكل سهوله، وايضا شاشه كلش حساسه. اغلب غسالات الفتحه العلويه ما راح يكون بها قفل للاطفال، راح هاي الغساله يكون بها حساس عند تشغيل البرنامج. هذا الباب راح يوقف عندك
وراح يقفل، او انت تقدر تقفله بالنسبه للغساله مثل ما تلاحظون. هذا القفل مالتها، اذا شغلناها واختارينا نظام البرنامج اللي نريده اوتوماتيكيا راح تقفل هاي الغساله وتشتغل بصوره يعني طبيعيه، بحيث اذا عندك طفل او شيء ما راح يقدر يفتحها، وهاي ميزه كلش حلوه. الميزه الاخيره اللي هي نظام السمارت 10 كيو اي ال، هذه التقنيه تقدر تربط الغساله على الانترنت بالتليفون، وايضا تقدر تتحكم بها بكل سهوله وتشوف مواصفاتها. بالنسبه للغساله تربط حار بارد، يعني ما راح يكون بها هيتر داخلي، راح يكون نظام تاسيسها تربط الحار وتربط البارد وتشتغل بصوره طبيعيه. هذه الغساله يعني تعتبر من افضل الغسالات الموجوده بالعالم، اولا بسبب تصنيعها الجيد جدا وعمرها الطويل، وايضا المميزات المستخدمين بها. اخير ميزه راح نتكلم عليها، راح نفتح لكم الغساله، تكلمنا على الداخل وتكلمنا على الموتور، ما تكلمنا لكم على الداخل. راح اشوفكم الداخل، عندكم هذه الخانه. دائما بالغسالات نلقى خانتين فقط، لكن بهذه الغساله او هذه الخانه راح نلقي هذه الخانه الاضافيه اللي هي نظام تذويب او نظام تذويب مسحوق المبيض. يعني اغلب المبيضات راح تجي مربعات كبيره، فهذه القطعه تقدر تذوب لك التايت او تذوب لك المبيض حتى يدخل بمسامات الملابس. عندنا اضافات اثنين هنا، هذه المربعات الاثنين صوروا لهم اياها مرتضى، هذا المنظف السائل تقدر تضيفه هنا، وايضا منعم الاقمشه تقدر تضيفه بهذه الغساله. الفتحه خاصه بالغسالات، اذا نجي نقارنها ايضا ببقيه الغسالات راح تكون فتحه كلش عملاقه وكبيره. اغلب الغسالات تكون فتحتها كلش صغيره لكن الحوض كبير، وهذه الغساله فتحه كلش كبيره تعطيك سهوله بالاستخدام وسهوله للوصول بالملابس. الاضافات اللي تجي ويا الغساله صور لهم شويه تصوير عدل. عندك هذه الصوندات اثنين، راح تكون صوندات للتأسيس الحار والبارد، وايضا صونده للإسالة او تصريف المياه. حوض الغسالة راح نلاحظ حوض، قرب لي، راح نلاحظ الحوض المستخدمينه بالغسالة راح يكون حوض مصنوع بالكامل من ستانلس ستيل، يعني مصنوع بالكامل من ستانلس ستيل غير قابل للصدى. القطعة السفلية راح تشوفون لونها يختلف عن البقية، هذه راح تكون مصنوعة من السيراميك بحيث تعطيك أداء كلش قوي وتتحمل تشغيل مستمر وأوزان كلش كبيرة. الموتور اللي تكلمنا عليكم انه الموتور يتحرك بحركة ذكية، يعني يمين يسار. راح تفتر هذه عندكم القاعدة واحد، مع فر هذه القاعدة او مع دوران هذه القاعدة هذا الحوض الدائري راح يفتر بشكل عكسي، فراح تطيق دوامة بداخل الغسالة. يعني هذه الميزة أول مرة أشوفها بيج غسالات فول أوتوماتيك، راح تطيق دوامة غسل بداخل الغسالة، والمقابل راح تعطينا تنظيف كلش قوي. يعني راح تخلي الملابس تتداخل شيء بداخل شيء، ما راح تكون مطرودة أو ما راح يصير بها طرد مركزي على الجوانب، لا راح تتجمع تصعد وتنزل بالاسفل، تصعد وتنزل بالاسفل. هذه الميزه كلش حلوه بحيث تعطيك نظافه نسبه 99% الغسالات الهيتاشي. الضمان يعني شوف حتى الباب يعني اغلب الغسالات بيها جيك، لكن هذا الجيك مالته كلش حلو. بالنسبه للغسالات الهيتاشي تقدر تنزلها مثل ما ملاحظين اوتوماتيكيا ينسد عندك بكل سلاسه وبكل جماليه. طبعا الغساله راح يكون بها ضمان مده 10 سنوات، وايضا سعرها راح يكون مناسب، راح يكون سعرها $670 من 650 الى $670. بنهايه الفيديو اتمنى منكم تكونوا استفادتوا. انظمه التشغيل بالنسبه للغساله راح هذه يراد لها فيديو ثاني لان شرح حيكون طويل، او الفيديو طويل اذا شرحناه بهذا الفيديو. راح نسوي لكم مراجعه ثانيه على طريقه تشغيل هاي الغساله. بنهايه الفيديو اتمنى منكم تكونوا استفادتوا، ولا تنسون اللايك والاشتراك في القناه. حياكم الله والف هلا بكم.